يتغير. تعبنا القبلكم بسكم تتعبون. كل شيعي وقف كاتب على المنحر. تعبنا القبلكم بسكم تتعبون. كل شيعي وقف كاتب على المنحر. تردون نعوفه ومنو غيره يصير والي، وبالشدد من يندب يحضر. إذا عندكم وثيلة توكلوا وذكروه، ومن هاللحظة كنا نبايعه ونفخر، بس بشرط بهاي الصفات تكون. ومن أول صفاته بحرب ما أدبر، وإذا كرع الزلم يصقرها من يصيح، ويخلي الشجاع بمشيته يحثر. وبعد نطلب بوصفه يكون داحي الباب، وطبراته وتر ما ثنى لو طبر. جيبوا الشطر مرحب واحنا نؤمن بيه، وجيبوا اللي يرد الشمس لو عشر. عندكم لبد وانت فارس برز ذكروه، حتى نقول هذا وكنا نتعذر. منو اللي انولد عندكم بوسط البيت وفرح بيت الاله بمولده، وامطر على كتف النبي يا جدم صار عليه، والاصنام الجهالة نشوف من كسر. اذا ما عندكم بهذا الوصف موجود، عندنا البي مثل هذا الوصف واكثر. اذا ما عندكم بهذا الوصف موجود، عندنا البي مثل هذا الوصف واكثر. عندنا البي تلوذ الناس، عندنا القطب والمحور، عندنا الفارس الكرار، عندنا بالشدد يحضر، عندنا الفارس المغوار، عندنا الانزع المافر، عندنا بالشدد ننخا، عندنا اللي نخا ينسر، عندنا الكفو للزهراء، عندنا الطاهر الاطهر. وكل اللي عندكم وربك فلا يسوون شسع نعل الوصحين.